السلام عليكم، تحية للجميع. معكم بن ياسين، عشاق الدراجات الناريه، عشاق الماطر. اليوم جاو لكم واحد الوحش جديد من عند شركة الهوندا، CB 750 هوندا هورنت. ال naked sport رجع بقوة للسوق. هذا الهورنت 750 cc bicylindre parallèle اللي كيعطينا تقريبا 92 ديال الخيل، وقوه العزم اللي هي ال couple كيجينا فيه 75، يعني تسارع قوي ورد فعل سريع من اول ضغطه. boîte de vitesses six rapports مع slipper clutch باش تكون القيادة ناعمة وامنه في نفس الوقت، خصوصا في النزول والتبديل السريع. الساشي خفيف وقوي والوزن ديالو 190 كيلو تقريبا، يعني الموتور سهل في التحكم وممتع في القيادة اليوميه. بالنسبة لل suspension، la marque Showa، والفرانات صحيحه، double disque القدام على ال ABS بطبيعة الحال، و traction control و écran TFT اللي كتعطيك كلشي بوضوح و style رياضي. وبصراحة الموتور موجه اللي باغي هاد CB 750 هورنت، قوة وخفه وثقه ديال الهوندا، مناسبة للمبتدئين وحتى المتقدمين في ال domaine، ومزيانه حتى اللي عنده تجربه وبغى ياخذ واحد ال naked sportive، صوتها وشكلها وادائها واللي كيخليوها من اقوى المنافسين من الفئة ديالها. هو سيدي، الا عجبتك هاد الهوندا هورنت 750، ما تنساش دير like وتشترك في القناة وتخلي لي راي ديالك في التعليق، تختارها ولا تختار شي منافس اخر. كان معكم بن ياسين ونشوفكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله.